رباطيه. نشوف. في الكعبة رباطيه مفنده في سكر glace. هذه كعبه رباطيه حتى هي بالورقة ديال الكعبه؟ لا، غير بالعقده. donc العقدة تطيب في الفران شويه. الفران وكتخرج وكدار. تتحربليها سكر glacé. كنديروها في المزهر مع مايزينا باش سكر glacé يشد فيها، يبقى قاصح. دابا الا قصيت عدها تلقايها قص قاصحة ماشي فتية. قاصحة من برا وفتيه من الداخل. آه. ها هي. دابا قلبتي انت عليها وعرفتي انها راه لا، عقلت على ملي كنا صغار كنا كناكلوها، ومنين جاتني هذه المناسبة مشيت حيت انا اول مرة غنعرفها. لا، كاين. شوف هاد الحلوة. هو كيديروا بحال هذا الشكل هنا موجوده. لا لا لا. المفنده المفنده. اللوز، هذه ماشي لا اللوز. باللوز، لا باللوز. بحال هكا. هما كيديروها نفسها. شتوره، كيديروها شوية بحال نص هلال وهي غيبان الكعبة. لا، كاينه كاينه. كاينه. انا الصراحة اول مرة نعرفها. donc هذه الحلوة هذه مابقاش تدار. يعني الباطيه قالت راه كاينه في الرباط. سمعوا لي هشام، donc انا بالنسبة لي هاي. انا شاف. معروف. هذه انا بالنسبة لي هذه حلوة زمنيه. زمانيه. donc زمنية اللي ما بقاوش الناس يديروها. لا، ما بقاتش كدار في الفران. هذه فكرة زوينة درتيها باش تفكرينا بانه راه كاينين الحلاوي اللي بداو تيتحيدوا من الطبق المغربي. دخلت كنقلب ولكن c'est une عليها. bonne chose انك تدخليها لينا عاوتاني في service traiteur. انا بالنسبة لي هذا الشيء هذا service traiteur، انك تخدم به في العراس، علاش لا؟ يعني عرس رباطي ودير هذه الفكرة هذه.